ولو اعتراف ولو يرجع بينا العمر بكنا اتقابلنا في حاجات والامر ملازمنا وتعاتبنا واعترافك مش افادة ولا له داعي اختلافنا كلمة مني وغلطة منك دليل خيانتك مش لماذا هي كلمة صريحة صعبة ولو اعتراف يبقى اتفقنا وفي حاجات والامر ملازمنا وتعاتبنا ما هياش دمعة فراق اكتر من انها احنا في رحيلي بيك لا تسألني وتناديني بكفايانة ومهما كان اهتمامك ليا ده ما يبقاش عليا مالينا احنا شكل واحد باختلاف الذوق والروح اللي فينا ولو يرجع بينا العمر ما كنا اتقابلنا ولو اعترفنا.